يلا خلينا نورجيهم عزفنا قديش حلو. شكرا لك. الكلب يلي بيعوي بيشتغل أكثر من 7 نايم. بزمانه هيك قال لي عدنان كولكاي. أنا عن جد بهنيك، نجحت، أنت المميز عنده. بصحة نجاحك وبصحة فشلي جود. يلا قول كلمة الافتتاح، هذا مشروعك انت. إذا حضرتك بتقولها بيكون أحسن. عدنان بيك، مرحبا، كيفك؟ يا أهلين، كيف الصحة؟ أنا منيحة كثير، شكرا. أهلا وسهلا. أهلين فيك. على فكرة الحفلة إيه طبعا أكيد. شكرا، هذا من ذوقك. كل شي حكاه أبي فوق ما بيهمني. أنت يلي بتهميني، أنت وبس، فهمتي؟ جاوبيني. الله معك يا. مرحبا، إذا ما معك سيارة أنا بوصلك. لا ما في داعي، شكرا لك، أنا رح أتمشى لموقف الباص. تفضلي اطلعي. شكرا لك. عم عذبك معي. لا ولو، شو هالحكي؟ ملك. عفوا؟ اسمي ملك. وأنا جود. جود، شرفت بمعرفتك. وأنا كمان. عزفك حلو، وين تعلمتي العزف؟ تعلمته بالمدرسة. حضرتك موظف بالأوتيل؟ هيك شي. بلاها هاي حضرتك. لما شفتك وانتي عم تعزفي اليوم حسيتك مثل الملاك، كنتي عم تشعي نور وانتي عم تعزفي، صدقيني. هذا من ذوقك. كأنه في هموم الدنيا فوق راسك، مو لابق لك الحزن. مزبوط، أنا عندي هموم. وكمان ماني مبسوط بحياتي. أنا رح أنزل هون. شو رأيك وصلك على البيت؟ شكرا، ما في داعي، لهون منيح. طيب. شكرا. الإنسان هو يلي بيخلق السعادة. اسمع لقلبك. أنا عطول هيك بعمل. بشكرك مرة تانية. ولو، أهلا وسهلا. بدي عذبك الكمان. اسمع صوت قلبك. إذا بتريدي لحظة. أنا حابب شوفك مرة تانية، ممكن؟ كل جمعة بتلاقيني بجيجيك باساج عم أعزف، بس ما بعرف إذا المكان مناسب ليلي مثلك. أكيد رح أجي وشوفك، هيك قلبي عم بيقول. ماشي، بتنور. شوفك. أنا بانتظارك. بالإذن، يلا بخاطرك. الله معك، bye.